السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة هاردوير أنوار العشير لتعليم وإصلاح وبرمجة الهواتف الذكية بطرق علمية حديثة. باش يوصلكم فيديوهاتنا ما عليك إلا تابونا وتفعل الجرس، وما تنساش إلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الأصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. فرجة ممتعة. السلام عليكم الاخوان، كما تتشوفوا الان تنجهزوا الامور ديالنا كما تتشوفوا. فالاخوان عندنا هاد السبعه مشكل في الصوت، يعني ما تيتاكتيفاش، وحتى في التسجيل ديال المكالمات والو. يعني غنشوفوا هذا المشكل هذا ان شاء الله باذن الله. انتظرونا نحلوا في الجهاز ونشوفوا ان شاء الله. شفتوا المشكل ديال الايفون 7 هو مشكل الصوت ديال الاوديو كوديك. فكما تنشوفوا هذا هو الاي سي الاوديو كوديك. فمعظم الايفون في السبعة والسبعة بلس تيوقع واحد المشكل، هو بان هاد النقطة مع هذا الريزيستانس ما تتبقاش قوية، يعني تيولي المسار ضعيف جدا تحت الاي سي. خصك دوز بريدج من هاد النقطة الى هاد الريزيستانس. دابا غادي نديرو، حاولوا باننا غادي نحاول نخلخل السيركوي من هاد الجهه هادي، لانني غنحاول ندفعو لهاد الجهه هادي باش نحاول بانني نقوم بعمليه اللحام لهاد النقطه هادي، لان الاي سي ما عمرو ما تعاود. لان مش يكون الاي سي ما عمرو ما تصاوب، يعني في شي فني اخر في هذا المشكل ديال الصوت تيكون مازال باقي عمليه الخلخله تقدر تعطي المفعول ديالها بالتجربه. ما كانش ان شاء الله باذن الله غنرفعوا هذا الاي سي هذا وغادي نيطويه ونعاودو نديرو الشبلانه للاي سي وندوزو بريدج من النقطه لهنايا ويتحل معنا المشكل. تابعوا معنا الاخوان. كما تشوفوا هذا هو السيركوي ديال الاوديو كوديك كما تشوفوا. فاول حاجه حيت كاينه واحد النقطه تتكون فاشله تحت الاي سي، يعني تيكون كما تنقولوا يعني خط ضعيف جدا اللي تيخلي هذا المشكل ديال الصوت في السبعة والسبعة بلس. الان ان شاء الله باذن الله نحاولوا باننا قبل من هادشي كامل غنديروا واحد خلخاله خفيفه الاي سي. من المورا غادي نجربوا ان شاء الله باذن الله. ما كانش غادي نرفعوا الاي سي ونعاودوا نديروا جنبر النقطه الخط اللي هو ضعيف جدا. السلام عليكم الاخوان، كما تشوفوا الان اللمسه الاخيره. الامور كامله ناضيه، مكبر الصوت خدام، كلشي خدام. تحياتي اليكم، تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.